ببلش الصالون مع الجلسة هي، إطلالة مفتوحة على جبل الأوضة. هي البلكون، عنا غرفة السفرة، عنا الإطلالة. هون جلسة. عنا هي المطبخ مع إطلالة جبل. عنا هون الغرفة الأولى، طبعا هاي غرفة شباب ممكن نحط فيها غرفة 2. غرفة 3، غرفة رئيسية الوالدة هون، حمام ماستر. كله محلات تسوق ومطاعم ومقاهي وجلسات. طبعا في هون كمان عنا مول، لبعد دقيقتين هون مول.